IHMS. عوجي لتبزاشني وبرنامجو بسم الله نلمن يقلانا خالق قدر زوبي ساعش بي ساعشو اياماش بي اياماشو وحراش بي وحراشو اقدريو مكابيو ساعتي زوبي زالو اياماش بي زيت ملحوا زيت ودد اور ايشو صوبي جزا يغن بوزال ودودوا قالي ايام جمع كوزال كتو يترخبو مي يرزي وطاتي بيو اياماش بي ملحزو جمع ايامينتا إسلام دين جمعة موساتيا إدنت بيهيل كحل جمعة ببجه شيء ترخبو أو زين نبي آدم زيت خلقو زيموتو بوا جنة زيبو بو قياما ميكان نبازال آيام انتا علايا چم زلكي كلنا يبجه شيء زيت خلقو بوا زيت دلقو بو موينتا سلا زي سيقداچوا ويجاج زلقربي جمعة مسجد لي كلي هريلو ميلو مخنزو بمناس مسلم مؤمن جماو كل خانة مسجد جحجح موش بيزيت وددا سنة وفرد صلاة يكملالو بزهبي جمالي خنزالو مشوك ليقلازال خميس أسري بهرلي إمان مخرب بهرلي انتبايتي يتفركال خميس مشيت أوينم جمع أورتي جيبهم خانة مسلمة زالو وشرتي بي أوركو زدق سوازك ومسحالت بي إبادة وصلوات بي يتذكرال وقت زوبي مقرأ زوزت ودد زتا سورة الكحف ومقرأ بي ميقل زت لياي وذكارات وصلوات بي ممشي وليل زو حي خنال جي كزال مسلم زبزح بي وباد بي توي شرتي تمام من يسوش لبانت وود بور بي يتحبكما إبادة ليك آتراو يتجيز مالو نبي بسلوات مورد زال أجري بيكزال أسو أفلف زوبي إزيو بسلوات مورد بي كستاني بيخلوميل نبي قاراج وآواجاج قرآن مختم بي إلا وأذكار موش بي نفسي وجسمي زيو ينقح قالو خشلي مسلم ليلي زو الله يد حال بي سنة وإشوت والموش بي حلوف يا شحل إذا إنما جمزينيات إرطو ذات سابي ميقل خشلي وقرآن مقرا بي حياة صومت كو مسلي إنجرزو مسجد مليت عليه يتباللال نباروت متاروات أنزو زريزني وما دنيت حبيبي سخزايو آخر حاجزو مكفلي دقيقة واسا كل كبتا تلسنا الصوبي غفلة بأوينم دله مسري بزيت واكا تمام جمعة همزة يمليت آكوت الجوب مسجد كفو انت تأيير ما بلال الصولي خالق وفدم تتحبرال زال بدل هوا زلحيت بي يتحتبال جمعة اندوچوا مسافر بكاچي كل زوم مسجد بمسامت بي خالق زو إمران لي حنجباي مخنا دركينتا وطبا جمعة صلاة لي أسلك أمزي خاننت نبزين صلاة سلامة وأمانة ينبر بيوا حديث يوبيتكي كلا وطبا إلزال چكتي خطبا إلزال عربي چكتي بيزي جز خانسا أسيننا قلقب آشا إلزال معنا ويلحدل خطبة وأن هدف مسلم أمته أحد شير بمسامة به ساتي لي خنزال سنكي ومستانتا ساتي تمام اسم البلاد حاجة وحجة به ليزايا أمت لي بعد زال بور زليلة الحبتي حاجة قرآن وحديث بأحمد كاتر به هتفاني راب سما كتب يحسال لخينتا خطبة ساتي زوبي زد خلق چنك ليوا شخت لي ساتي زوبي حليست بوزالينتا خطبة زي تيغالي ونبي زينا صلاة سلامة وأمانة ينبر بيوا مدينة كفون بقى إسليت بهرلي زيتانت وقت زوبهم حجيس معلوماتا چو أمت لي قبائل بوز الرزي نارا
جمع خطبة ساتي لوخنتا بعد واشرت بزيت خلقت الحبتي حاجة ورقبتي خنتبح تميجا يخون ما علمي دبلو بوما وأننت بعربي لوخة بمشي عمبي بعد خاد داي حوازي بلازال لوخة بيكربال بجي حاج خطبة لوخو أمام بالمتين بزيو بزايو شي وأزوك الصوم حلف زاشو لوخوا علمي ويوكوميل قلبي بزلتين باشو مكتب يا شوميل يلي بجيه سبباتي تكيكالو لي يفركمام لميزو لكن خطبة يتمت بادال لخوا خطبة يتمت بودال كيفية يتكيكالال خطبة ياش بوزال لغة شرطي زو كتب متويسن زالبانت يامني زالاج زالو كسو أصلي زو عربي سنان انتاما عربي بمقن حلبا إلزالاجم بجيح انتايو سحد ديناك ياج خطبة علاي لغة بمقرب إلبام زايوسا علاياجم خاد لغة بمقرب زالبانتو يامنالو سبب زيو زاردو سام خطبة نوروا لزدو عربي لغة بزيتي مدسان تايت إيمازال قرآن وحديث زدي جلينا عربي لغة بزي طالبايتي تلس زوز الكفر حالة به مقرب حل بيلالو لكن ملو بملو إيقلوت بإلا وختاموت عربي لغة متبز الخانة به آخر به وأن حب لغة زو شرطباد لغة بيتا مدقر يقسنت إيلام بايتي به تحسيب زيو يوغالو على شقام باد لغة بيالتي مدقر أسيبو اللامل دي جبه وحدفهم يكملو ميل تشيكوف بيت جيبل ما علمي سنك إزل نسابه يوجال مخنزو بهم شرطي زو كتبه خطبة على سوزي كيرا حالت به كرباقر جسات إيلا ميلهالو بيكد وقت بباباج وآواي سنة عربي لغاو أفن كفاج لغزيو كتبه كأننا اتناف بوزي نارما حاجة وحجة زيوم يكملو بو نارما الزياش لحمين ده لكن أخذ جيل عربي لغة بحزة لتقات أروت أنس زخانة لبايتي زايو زيبول لا يبزحل مخنزو بهم جمع صلاة ليدي زال مسلم أمة خطبة ياش بوزال لغو أكا زوبي المريمت زوبي سقلدم يادوا حسابوت لفديها يخون زال ناس عنده سحد زوم إجي زوبي تسبيح كلاشة خطبة زو زال قبالي وبيت جيبلال خطبة إبادة مخنزو رقزو جمع صلاة عمر بن الخطاب رضي الله عنه كيكالوسيو كتبه جمع صلاة زوري صلاة بمنسبه كوت ركا زخاني وذكروا كوت ركا خطبة بمتحيقن زيو بينتا مخنزو بهم خطبة روحزو زفركا أحد إبادة كتبه تحيلكال إسلام دين مسلم مؤمن حياة استبه كلية الأسزال مخنزو أمون انتا خاتباش داي حوازية دينت جيوا سياسي حاجات ومكي قلبه شريعة ميزان بكلمة زنو طبيق به يدكيت بالو اسلام دين مسجد ومسجد بكاچي دينية ودنيا حياة بايت بزيت لاي كل حياة حركة بحثت واحد بما جسافة انتا تعليم سياسي حاجة بم يخني دينت جيبه داي حوازوا آخر حاجة به يتبكي ما يكنزال يكنك نزال يتفاني راب سيزال وغي سيد كزال وا ديغنينا استزال كود جاي حياة ميجاو يكنزال انتا يخني مملاكين وكم وقت زيتي مدينة خطبة لوغزو قلبي بزي لحد ما إشوت بزي فيرسا أي تكيسين تبا يوغر أكزال قرقابوت يترخب لاميل خطبة متكيتبتي أرمخ نزوبه فرقتي ومن كاكحتي مخلق به فزدان دي ومكناناتي يتناسال بجيه دينيا وداي حوازي حاجاج بيزا شيحان خطباج بجيه قرت ايمدو لكن سنا أخلاق چالبه مخانا داي حواز كنا او چالبه يترئ زال وايد كايس سال نيوتي اتري خبو بايتي يتفرقو ميل لوي بيم داي حوازي حاجة زيناو داي بينا كم لكوت زبالة لاونك انكتوا شرطف سوات او فيزنا شكوت كلوت بيم دنيا وآخر حياة سولي مسا ميزانية اوغا بي دلقي قوت بجيه بي يتيمدنا مام مندوق او ملحنا اسلام دين وسول دي اخلاق ومكي مسبيت كايس المخنزو بي يكين بمخن بلاي متميسل يتفرقو ميل اسلام دين جمعالين لبسا زان النزيف نجيه راز كتب زيت احروازي نيزفن السو وسو اخلاق بيت في رسال مسجدي دي جوما وسو دينت بإين يوجا جوما
إجي حرير مخنا حلو بإيمان قليلنا تنتا جمعة لملوح زو ملبس ومشي لمزال تاما بمت ملحوا ذكوم سبين بي مترأة يتودد زالزو أشينو جمعة لزلبسوما ذكوم سوكت بي مسجد بي زارد بحالت بي ألغن يوغير من متماجا إيمان زال أمون وآمن نسوبي زد كيبلو إسلام دين ومسلم أمت سمو يبلي زالما عجي أشين متروجلي زنزل ستمي وغيش قدير جريمة يسبي زالنت الشاكو ملما إن بزينيات علمي بمكي مسوا مرو أبي مشيهن يتخيشال إسحزو جمعة خطبة وجماعة جحجحتي وديكسا وخشتلي جمعة ودل صوت بين قر رحل زال بأحوالو يقباما روحزو مراية كتبه هيج بازال تحجس بازال ويكان بازال وقت مخنزو بي تستي بيهن قر رحل استازوم لكن جمعة صلاة لي عطوا حبوزو خطبة لوخ مخنزو زلقبا عليو جمعة مسجد مليت علي كل إهر الزال إنبرال ديبايا بيم بجيه أسوء جمعة لي مسجد كفوين دي زال أوينم يحر زال جمعة صلاة ومسجد متلي مسلي زال حالت به أجب مسجد مليت أوا قرآن مقرأ سنة حوي موشوا شوت بمفيرس يتودد أول شي موشا ذكر بممكحوا يبي حلوفهم خطبة دايمني تاكوت متبال الماء متين بلديل صوتوا ونزل ليلاندا خطبة وقلبي زو بيتين بزالمة شوت بمفيرس ليني عيسال أسوس زال بحالة بمتناوز زال بانت يمنال مسيزي دي جمع خطبة وأزم بيزي سماء لكن قلبي بي دلتين بأمت إبزهل يلي رقزو أمت حال وأحوال مرزو يوقزال انتا مسجد بيوچي وازايو زيمدو رسو مرسامة بيك الزينار بيو حال بي دلتي غافرنت يترال خزالو سو خطبة مسمع ليوا جمع صلاة لمسجد تتا يلمام يسميو خطبة ولخزو قطب موشا بي حلوف أشين زو زارد بي وأتايو قطب موشا يليه محل يسحزو إجوا إنجرزو باهيت فيكر زال ألايزوم دي قدق بيتري غزال وا شلم ياشسال خطبة وقت زو حلوف ياشال جمعيام خطبة زيتي غلسا بميغل غلقيبم خان حاسا وموشا خطر زيتانت حديث بيتي مدال ألايزو غلقيب ياشسال وسو زو سنبل بايت زيتي فرقنات متيمزو خطباو تلتي واسمتي بمتين بزال فديل زو بيارال سحزو دين بأيتك يسيرو حق أو نوق بازانا مسجد بإسال الدنيا حاجة بيبوما يتاوزل تاور موشا بمتمت زونتا موبايل سلكي حاجة وحفزاش نساء بجيه باسا يديجال سلكي زيو متفوا مقوفل زي فركاج تسبيح كلاتا سلكي زيو إجي زيو بزي تلاياج مسجد ألسو يبلي زالاج انتو بايوغير كيزمي مديخون ميل سلكي زيو مقوفلهم ألتاوا حفيها شمك قلبي أحد بي واربابو يكفتي زالو أدب قليلاجم حلو ناس أمتو تشويش موشا بيوا مشاغل بيتو معنين بي ياجما صلاة أجرزو بي إمرسالو جمعيام ناسا أوردي لاغاج بي حلوف موشا زيت ودد إستازو سحداج جمعيام مخنزوزو يرسالاج جمعيام بي ورم زليليوا على إساكو سو زنارو بخونت بي زلتنا وطو بي جمعي دي جبا يزالاجم حلو دلاغا زي دلغو بو آيام جمعيام أزان زاشوما أو لازم زكال حبو سابي إلا وجمع بي يوچوك إسي مخنزو رجزو ذا الله قرآن قولي زوندا سورة الجمعة قرآن آية زو بينك كلانا زمن خاچو جمعة يام صلاة لذيك الحوساء مسجد كفوين تتقبلو بهر زوم صلاة السجد خو بهر خالق نعمة سو مفاجأ لبتين بلو متفتاتنو رزق خو فاچو إلى نحل قويتا زيقدر قرآن به جمعة زان زاشو سابي ميغل محلق فاجوت لي دلق زال دلاغة تمام بي مخسر بلاي ترف رزقي البام إلزال حديث كيك ألوت لي وزن زل ستا صلاة سقدوما يقبو كيسي زيك بي أتزوم زي سيقد نجار دولابو عشنان حوا علاي دلاغة كتار بزيك ايجا وايزون دا شيشتي جمعة وقت إيرانت بي وزري بلاي زل سقد بي ذكر أبا إسات صاحب خنزالنت حديث بتاي مدى إمام منبر لايز سلوسا متي ملي أسو إدي جال زايوسا أبزح سبب زو دنيت حاجة يخوني ما نغنيا حانا
وقت إسالة زتاوى زلتابي بايو وبايت بي وقت زوي فيزال أبا سلات إقام زاشو ساق قلبي زو قب يلك إسي تراوزال زغني وأتاي بزال الله دجي بي سجدال صلاة مسجد لمتي برشف زاي مزيدي جهرك جمعك الاحتزو 5 دقيقة بزي زايدي لبايتي وأين مش جمع بركزو زي بورداندا ذكرام جمعة يمسلي فردي وا قدير أيامو دنيت حاجة لمستبي وا بركبال لزيو أريك أو مدينة التالف زال كالحي لما جمعة يملت آما زهري صلاة مسجد لي إديرا قال درماچم جمعة مسجد شرطي بيك التقيبلو شنگو كلاشو قالي وا أجري حفظ بوزال وقتي وكساسي أشعول إقامة زاشو سا مسجد لي تباللما أتاي مفاج علي چچا حيلالو يا جمعة فديلة زو من انتاو زيوك آج جمعة يام مسجد زديجو وحدفو زل ريمت آج انتايو علاي قرب دلي جمعة يام دقسي بيوزال ملوح إشوتاش ما بين بي صدق أبي زليل حرق وقتب موشا متريحا هم زيارة متاشا سلامت مبزح وازم ساسلاجت كي كلالو حررقيوا إس أحد مسلم زبازة حبيو بازينا آسماج بي جمعة يام لي قدير أتاي إسات آزال إبادة زو متلي ملتا داي حوازي نبارو تلسوم أيام زو بحزت واحبانتا أوركو سوم جيبي بجي حيسينا كتبنا شازانا كت جمعة سوزا آيا چونكا كرمير لوا شاهي أو حمل حد بي جي جمعة مسجدي هستما قرآن مقرأ بزالو آواچوا بابا يسنا ينقحما يمحقو كت تؤمزو بهم قبا إلو النارا وقت زوبهم ويجي زنارا چم كرميل لوا هنك علي الزالو أيام كل حيلقو جمعة وكرقه ربي يبقوما سوزا بجمعة مسجد مليت علي قدم يزال النارام وجيزوم خانا جيري ويجنت تلس بزيترو آميش عزيبنت واوايل نسو مسجد قلي خانا ما يترى خبر يبيم قاچي جمعة السجدو بحر لمنيتي ملاكن حنقور طمو شبه مويزو حلو بهم إيدت مثلو ما يترال أوركو السوم روز طموشا بزح بزيت لمدى مزيت ودد حنقور انتا ويجاچو محلك بحيترا أوزال جمعة يام مخنزو ليكين حجزو جملي روا جمع محلك مستزيت لمدى مخنزو انتا ألايسا محلك زايبلي لا يكوت ديتي ستايو استازو جمعة يام كل زوليم إيد تستوى فحني أيام تاما مخشزي وبي يتفارحوا يوما يخشوا زالشي وياشبوكو الترادي وخنوحل جمعة يام بزيت وددوا زيت ألو شياچو موكما إشوت بمفيرس أورزو بسام أريزو بنجات نوچكو تدفير كنال تفرك غير مسجد مليت أزنسا سلكي وازا يتخيشو شياچو غار بي مورد بي تسبيح سواخ وازم ساسلو أور شياچ بمويرق سنة مخنزو بهم حلوف دبا استماع ولو مسلم نسينا يتكم مثال بيكاد وبابا يسنا أيوا يسنا جمعة يام زيت ودد سناج بي أحد زمزلت كيرو بي يكملو النار سنة ومتالف ليزي ليك أتفرزيو وافزا شجيغرو مقوچ لي جمعة وينقرالو دبايا بهم سوزا بميغل كامزيو متحات أبي زال يبي أورزيتا أوركو سوم قدور كميسوا إمامت إقالوا كولويتا بملبس بي الشيلة مما هتير بي حبوك بايت بي سواخ كلاشو إجيزيو بي تسبيح زلتلاي بي إنجر بي ميجاوي لما مسجد يحورالو هتير مو شوارح بي أور بورا سوچنا ومرخب زيت لمدان دا مسجد بزهارو سازالا وقتي سورة الكهف و علي قرآن سورة چوي كرالو ي أين حال بيت كيبلو زالاج أمت ذات أجري وحفوس يا شمعين سالو يبكاچم إجوا إنجر زوبي زيت خيش حركة زلاشا أدب بزيت جيبل ما خطبة وسموات التي بزيت تينبا ساتي تمام أجري وحب سالما يي إشوت بمفيرس لي تبالالي وخنالو بجيهاج أجري ومتالف لي جمعة يام يا شوزال أور إشوت بي أحزو صدق مستاندا صدق أسلي زو بمحلك مستمت إذا الخانة بي قولي بخانة غير أور شي مسينا بي إلاوة على زولي فرحانية مخنبه فرقج بايتما في تفتح مخناو يدخاتال
صدق زايو سابي ذهب يزيت لمد لكن محلك مستوى حنقور متبيلا صدق مستانتا جماو كل خانة مسكينات ومسينا به حنقورة بالزالاج بجيه انتيو صدق بلاء ويتخاترال چنكي ولم ياشال رزق ببركة يسبال إسامة دينت به جمعة لما مورد به ودينت سيو مدينة زفوها رزق ومزايد حسابوت نيوي تقديم صرف موشبه ضعيف حركة جوا مسكيناش له مشاجما يسيد دي زالاج بجيه انتيو مسكيناچم جمعة زخانسا قلبي زيو تستي به دبال تاشات تيت بهم خانگير مخشزيو به حرتو زي خنونت ممن به خالق زيو يتميلكما سوز برزق إفاج بوزال أيام جمعة زخانة لبايتي قدير درجة وقد رئيس تحل جمعة وحلوف ناش بيوزانا أور عملاج وها أوينم تلساش ما بين به زيارة موشوا متاش مخنزو زاحر انتا جايبه اور كسوم جمعة مسجد به يسك ديزالو إساحد أزيباج اور تلسو إشوت بزي فيرساش مخنزيو لي محدي جزو ميتك زيو بزال جوغل حاكم غار مليت أبي أفيت نئمت بزيت مرساج وا أفيت كام چنكي زوافك ياچو متحيبر وا الله أفيت يوشخو بايتي لي چچح بايتي زيوك أنا يتكيل تال يميجي جبي خالق زي ستين نعمتو كتب ناشمة يوي مسلي وافقوت ببريء ياشنكوت نفسي زنالي دواء ناشبازانا منتا يشوت جمعة وزي مسلا إيدو بالخشل يوبي حاكم غار بي حلوف موش زيوما إناش لكن قدروا فراكو صوبي ينسب مغنزنا خالق لحمدون ياشن أحل وسوال دي دايف نسوزيت جيبة سائب اللحل إساتيو نعمت مغس قدراو يقزال أفيس سوزيت مرسا ساندا يي أينات تايبنا شازان زيارة كذاك أبيو حياسو إناو تبازال حيجة صوتينتا رمضان زيدي جساء اون قبل بازالات تايت قبت إما مسجد مسلماج بي إتملا إما إلاوة أوغا تمام ما سلال إذن كما يدين كزال حاجة لكن سومن كل ديجا إبادة لممكح رمضان سومن غافين تنمو خالق لغافين تنا يتيشال سبب زوم خالق كل سام زال إبادة موشام حويزي تالبايتي كل سام كل وحريم خالق زي مرنبا نتمرما نتيسانا بلاي وقتي خونوت لي نتجززانا شملتنا جيش دقو بمتحل بنيل زال جيش ذاتو يقوم الماء عوجزو آخر سنكزو ويفاجع سومن لي بوردي أي بوردي يقام الماء سومن لي متيني ياشم رمضانو ينقر رمي استازوم سومن زيدي جسا ندي بحلوف إبادة زو يزايدي ما حيوانو كح يخنما خالق زوليت جزائما ناس آمتاج فدمتي وأجريو أحد إبادة بي يتالفال سومن بزال خالق سومن بكاج إمزال انتا جمعة متيو ينقر ميسك دي زال يخنو ميل جمعة يام به أحد ساعة حلتي مؤمن خالق زوزت حيبر وشي بزيتي مرسبة فهجوسو بكوف زي وطابا وقت زهلتنا تأي مدينة إحري إنا شخ من حسابنا والدوا والد ساقوا دينت سلطوا منصب دلح بياج أناميل يسلط أناميل يتاج أناميل يدلقني وأور دلا قوا فدمت انتا عذاب إسات به بر ياج أنزال جمع أيام به حلف نعمة وأجر ونتالف بازانا أيام ونسيب إيلم جمعة وتكازي تحالت بمكمل ليوا أحد كوشم بلايك لماي مرخب ما مقبأ لمسجد أستوا شرتي خنتي ومتحاور ومتراكب مسجد جماعة مقاداج يترح يقاماج بمتكمل زالبا غاردلا غاندا مسجد بجماعة لزيديج مسلماج أمني زيو مدكي رح زالبانت يشاكمل استازوم مسجد بزيوطوسا مسلم مؤمن خلقي أحد نسو يار بازال ما أوركوت يدكسي بازار رئتزال باكوت يخنما
مكيناچوم زي سقدبح مسا لو بايتي زيو ترافيك كفينيلي فدي هزايو شيوكو تبتم زيقد يتخيشال مسجد بيوچ بوزال وقتي أوركوت أنسوات 8 دقيقة وستوبه كل زوم مشاغاري قبازال مخنزوبه أمني ومدكي رحله وسو إليد كيسي أوغاو مقوفل به ترافيك مچنانكو متراقب يتخيشال يما بين بويجاج راغاج إدوچاچ واق أم دررتنياچ ترخبزال لبايتي طبيق بيجوت مستا يتخيشال يبدي بايام مسجد شرتبه بالسوا بسايا سمزالو دولاباچ زالا ينئمتو مسيمالي يقبرالو يما بين بمتواخب يدي مليت عليه أسو حركة يزايد ما لأيزو بين مكيناج حركة يدبل باما دبل دبايا چنك يديجال على يقرب دلين باد زين بزالو بجه مسجداج أزيباج ولباينت بزيد إيساسو خادم جماعاج أمتو ما خادم وعمت آوام بي زيد كيبالياج انتيو كجيوس لكن أحزك زيتا خادم جماعة زليلنا زالاچum طلحبتي حاجة زوافق أسامت يترو ما يتمس زالاچ انتيو لأيلي زيكي كالنيو ترافيك أمني چنكيو يترحق عن بح مسانن بي فتح موشليوا ترتيب ملتلي حدلي حق زو زالاياچ انتيو ما الزياج ببجه نيب كانا ويجاش لو كلايو والدايسيو يجيبه ملتو ما يتمس بوزال حالة من برالما تقديم بشرتي زو بزال ترافيك مجنانكو متراقب ينبري بيحول أخاك كتاو بدال كزال قدير مسجداج إميت شيخلو جايبه جمعة صلاة السجد بيوزنارو أولاني مسجدات يستبه جامع مسجد أو أنصار خزير بوين إمام الدين ألتانم إمام ومردين دين أقوبرة بري هربيم أو مشهد مسجدات زيتايونتو كتباج بتكيكلا جمعة وسمت طمت بأحدنا السنا ومطبق بي داي بتفرق غير أحد شرط بزالناج أحد أتاي بي سجد نغير يقوم سبنحل يويرغ نحل أحد زقح مسجد بي مسجد يتفرق زال كدا قرى وقت بي تيتيت مسجداج بي اسمت إليه جمعة مسجد يتلمد بحل متليايا متفتاتا ومتبتاتا بمسجد بي ولف بيك أدنى سباي سنا أوغا كفوين نرقق بما بيك الجمعة ونسجد بيوزنارو مسجدات كفوين مرقق بما جنحل داجوا وداجلي صاحب وأداولي أحدنا الدب بمنغس تاما حي أحدنا السنا ونطبقا يوم الجمعة جمعة جامي ملايكة السامي ساتي بيدي زال جمعة كبتنا قيام زيكاني بجمعة وشلنا الكهف ذكر أبو جمعة يوشلنا عمر بن الخطاب زخيت أبو جمعة يوشلنا محمد رسول الله دسيقد أبو جمعة يوشلنا سلفي بصلاة سجد بو منبر بخاتي بكاني بازال يوشلنا وجلي زي لحدنا ليق برنامج يوي مسلال إماج مالله إماجو يملح لنا بايت بين نشين أخونا
IHMS